علي كا دوامك علي. ان شاء الله مبسوطين. الحمد لله رحت اسوي عملية حسكه يوم رجعت وهم قاعدين. اهلا بيكم، الممشاكم احدثكم الله يوفقكم الله. بالك مرتاح وضعك تمام؟ ومرتاحين. الله يحرسكم وينصركم. الله يوفق قلبي يهمه والبي رأفه، الله يعافيكم. يا هلا بيكم. الله كريم، الله يحفظكم. الله يرجع قلوبهم ان شاء الله. حلمنا والله ان كان غمضنا ولا نمنا والله. والله اخذوا اولادنا، ان شاء الله اخذوا بيوتنا، دمرونا، بواقين كذابين، مظلوم تحت ظلم، مرمرانا هالدواعش. ولا يوفقهم، انت الله يخليكم اولادنا. والله وانا حاضر بكره جاي ان شاء الله. واليوم كمان نحن سوينا عيد ونوع ان شاء الله لقدام راح يكون، راح نشوف اعياد كثيرة ان شاء الله. إيه، ولا ما عندك. هذه يا ولد واحد واحد.